السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله مع فيديو جديد. الفيديو غادي نوضح فيه الطريقة الصحيحة للتسجيل في سلك الماستر بجامعة ابن زهر والكليات التابعة لها. كما كتلاحظوا هنا بأن التسجيل في سلك ماستر ابن زهر ابتدأ اليوم 26 شتنبر ويمتد إلى غاية 15 نوفمبر، أي لمدة تقارب شهر و20 يوم تقريبا. بالنسبة لموقع التسجيل فهو هذا préinscription.louise.ac.ma. الموقع غادي نحطو لكم في أسفل الفيديو في الوصف إن شاء الله. بالنسبة للطلبة اللي أول مرة غيتسجلوا في هذا الموقع هذا خاصهم يدخلوا لكري ان كونت، من بعدها يديروا حساب جيميل ديالهم للتسجيل. خاص هاد الحساب ديال جيميل يكون خدام صحيح. حساب جيميل يكون صحيح. من بعدها كيديروا كري لو كونت. من بعد كري لو كونت كيخصهم يديروا الكود من عندهم ويعقلوا عليه باش يبقاو يدخلوا للحساب ويكملوا عملية التسجيل. من بعد فاش غدير هاد الجيميل غدير فاليدي ودير الكود، غدير فاليدي غيوصلك واحد الميساج في الجيميل اللي انت تسجلت به باش تدخل داك الميساج وتفاليدي التسجيل باش يمكن لك تكمل عملية التسجيل. اما بالنسبة اللي عندهم حساب من قبل في هذا الموقع فعليهم الدخول الى سو كونيكتي ويديروا الحساب اللي عندهم. انا كنت مسجل من قبل بهذا الحساب، ندير سو كونيكتي. من بعدها ندير الكود. من بعدها كيف كتلاحظوا كيطلعوا ليا التسجيلات المتاحة حاليا في جامعة ابن زهر ومن بينها سلك الماستر. كنضغط هنا على بري انسكريبسيون. هنا كيطلعوا ليا نعمر معلومات متعلقة بباك بليس 1 يعني اس 1 اس 2. هنا كيسولوك السنة اللي خديت فيها اس 1 اس 2. هنا باش الكلية فاش فاليديت اس 1 اس 2. هنا نديرو تو لي زوبسيون. هنا نختارو الاختيار الأول اس 1 اس 2 يعني النظام الجديد. كنديرو النقطة اللي فاليدينا بها. وواحد الملاحظة مثلا شي واحد اللي عنده أقل من 10 ما كنكتبوش 9.75 ديريكتومون، كندير قبل منها صفر. من بعدها هنا كنديرو الصورة ديال بيان نقاط اس 1 اس 2. في جامعة ابن زهر ما كيعطوش بيان النقاط ديال اس 1 اس 2 بوحدها، كيعطو بيان النقاط ديال الدوب كامل يعني من اس 1 حتى اس 4. وماشي مشكل تحطو ليهم هنا في هاد الصورة. وكملاحظة خاص الصورة ما تجاوز 1 ميغا. من بعدها نديرو اونغيستري، نتسناو هنا يتيليشارجا توصل 100%. من بعدها باش نتحولو للصفحة التالية متعلقة بباك بليس 2 يعني الدوب. هنا كنديرو السنة اللي خدينا فيها الدوب. ألفين وستاش لونيفرسيتي ابن زهر أكادير. هنا كنقلبو على الشعبة اللي خدينا فيها الدوب. دروا الدوب في دروا. هنا من بعدها نختارو اس 3 اس 4. كنديرو المعدل اللي حصلنا عليه اس 3 ثم المعدل اللي حصلنا عليه اس 4. ثم هنا كنديرو الصورة ديال لاتيستاسيون ديال الدوب. لاتيستاسيون او الدبلوم بحال. ثم هنا كنديرو بيان النقاط ديال الدوب. وخصنا
تكون لاطاي ديال الصور سواء ديبلوم الدوب أو النقط والرسومات تكون أقل من 1 ميجا. كندير انجستري باش ندوزو للمرحلة الثالثة النقطة الأخيرة اللي هي ديال الإجازة، نعمرو فيها معلومات نفس المعلومات السابقة اللي عمرنا في باك بليس 1 و باك بليس 2. نتسناو التلفزيون ديالنا كاملين 58%، نتسناو 900% باش ندوزو للمرحلة المقبلة. أنا كنت سجلت فيه قبل المرحلة فاش كنعمرو البيانات ديال الدوب، كيعطينا قبل منها نعمرو البيانات ديال الإجازة. اللي كنديرو فيها حتى هي معلومات نفس المعلومات اللي عمرنا في باك بليس 2. مكنقدرش واش غادي يطلع لي هنا ديال باك بليس 3 لأنه كنت سجلت من قبل. المهم فاش غطلع ليكم خانة ديال باك بليس 3 راه غتعمرو بحال الخانة اللي عمرتو في باك بليس 2، يعني غتختارو السنة اللي خديتو فيها الإجازة، ثم غتختارو الكلية اللي خديتو فيها الإجازة، ثم التخصص اللي هو بريفي أراب، من بعدها المويان اللي خديتو في إي5 و إي6، من بعدها كديرو صورة ديال لاتيستاسيون ديال الإجازة، ثم صورة ديال بيان النقط ديال إي5 إي6 راه غادي يعطيكم مع الإجازة. من بعدها كيعطيك تختار الماستر اللي كنت ترشح ليه. إذا كتحقق 3 الماسترات كيكونو كيطلع في المناطق كيكونو الماسترات اللي كاينين في كلية الآداب، اللي كاينين في كلية الشريعة، اللي كاينين في كلية الحدود، اللي هو صياغة القانون والتشريع. مفتوحين كلية العلوم القانونية والاقتصادية والاجتماعية أكادير. عندك الحق تختار 3 الماسترات، عندك تختار المنظومة الجنائية، ثم التقنية الجزائية وقانون الممارسات. من بعد كدير انجستري، كندير جو كونفيرمي. كيف ما كتلاحظوا هنا كيطلع لي بأنه تسجلت والتسجيل ديالي مفاليدي على الماسترات اللي اختاريت: المنظومة الجنائية، الحكم الأمنية، التقنيات الجزائية، ثم قانون الممارسة. من بعد كندير تيليشارجي لوغوسي اللي بغيت تيليشارجي، وهنا يمكن لي ندير موديفي ندير شوا إلا بغيت نغير الاختيارات ديالي. هذا كان فيديو حول التسجيل القبلي في الماستر الكلية وجامعة ابن زهر. نتمنى إن شاء الله يكون الفيديو أفادكم ولو بالقليل، وبالتوفيق للجميع إن شاء الله. بالنسبة لواحد التوضيح بسيط، فمن بعد فاش كتسجلوا في الماستر التسجيل القبلي راه ما كنحتاجو تقدموا حتى وثائق، فقط كيكون التسجيل عبر الموقع، ثم كتخرج الروسي كتخليه عندك حتى النهار يخرجوا لا ليست ديال الانتقاء، يعني اللوائح ديال الماسترات. من بعد واخا اختاريت 3 الماسترات ولقيت الاسم ديالك في الماسترات ال3 راه ميمكنش دوزهم ب3، لأنه جميع الماسترات كيكونوا في نفس النهار وكيكونوا في نفس الساعة. وباش تجي دوز الماستر كتجيب معك غير الروسي باش تسجلت اللي هو هذا كتيليشارجي من هنا، ثم كارت ناسيونال فقط، ما كتجيب معك حتى ورقة أخرى. وبالتوفيق للجميع.